نايف في أبيات للشاعر الراحل سعد بن جدلان رحمة الله عليه. يا حلو ما أدري يا حبيبي يا حبيبي يا حلو من باب دافع الاشتياق اللي تبي من اختاره. اي والله احبك وسايقني على حبك غلو اشد من غل والتزام الدين عقب الاستاره. الناس شدوا من مقر الجهل الاول وانزلوا في دار من هو ينقل اقلامه وينقل دفتره. الى عطاك الله قبول الناس يمك لا اقبلوا احسن من الليل عطيته وجه يعطيك ظهره. سلامتكم. راح تبدون عبد العزيز بيض الله وجهك. وبما ان عبد العزيز تطرق للشاعر سعد بن جدلان بعد ما ناخذ مشاركه المنشد فلاح عندنا صور وثائقيه وفيديو وثائقي عن الشاعر الراحل سعد بن جدلان من اعداد الشباب.